اهلا، السلام عليكم زواري الكرام، مشاهدينا الكرام. نقول لكم مرحبا بكم في كوزينة حنان، واللي راكم تشاهدوا فيها لاول مره اشتركوا وفعلوا الجرس ليصلكم الجديد من كوزينة حنان. اهلا وسهلا بالجميع. لا فيديو تاع اليوم البنات، السيدات، اخواني، اخواتي، جد مهمه وتلبيه لطلبكم اخواتي اخواني الكرام. لما عملت لا فيديو تاع لا ماشين لافلانج ديالي، كيفاش بلوكيت لي وكيفاش تعطلت معايا وكيفاش حليت هذاك المشكل ونظفتها وعقمتها، وتكلمت لكم على الخل فيناغ هذا، قلتوا لي نعطيهن كيفاش داير ومنين شريتيه وشحال السعر ديالو. رايحه نجاوبكم ان شاء الله. كاين بزاف اخوات سيدات راهم غالطين ويستعملوا الخل هدايا تاع التتبيل، وهذا ويستعملوا الخل هذاك الاحمر، يعني تاع بكري، هذاك الخل تاع بكري على ويعملوه في الماشينه يعقموا بها. نو، هذاك يعني خطا، ما راهوش راح يعطيكم حتى ريزولتا، ما راح يعطيكم ولا نتيجه، ما راه والو. شغل عملتوا الماء مع في التعقيم وخلاص، باسكو علاه فيه غير نسبه الحموضه وسيتو، الكحول ما فيهش نهائيا. هذه هي انا عن تجربه يعني، ونصيحه ونأكد لكم بها، ماشي 100% مليار بالمية. هاوليك الخل هذا فيناغ دالكول لازم تكون فيه كميه الكحول باش ينحي لكم الكالكير وينظف ويعقم، اون بليس ينحي هذيك الريحه الزنخه اللي تجي بزاف، تجيهم في الملابس ديالهم وما يعرفوش من وين جات هذيك الريحه. رايحين تشوفوا معايا هذا الفيديو بحول الله في الفيديو الجاي ان شاء الله، باش ما تكونش الفيديو تاعنا طويله. الوغ نبداو بسم الله. الخل البنات اللي نستعملوه سيدات، اخواني، اخواتي، ماشي الخل هذا تاع التتبيل اللي وريته لكم. هو شوفوا نسبه الكحول راهي فيه 0%، يعني 0%. هاوليك الكحول فيه 0% الكحول، معناتها هذا ما راهوش رايح يليق للدوزان ديالنا اللي نعقموا بهم وننظفوا بهم. هذا راكم تشوفوا فيه نسبة الحموضة تكون 5-3%. هذا ما راهوش حاطين فيه نسبة الحموضة. رايحة نمر معكم مع هذا ومع هذا نسبة الحموضة اللي فيه. هذا تاني فيه نسبة الحموضة ولكن فيه الكحول، هادو ما برك ما فيهمش الكحول وفيهم نسبة الحموضة، يعني لاسيديتي. الوغ هذا واش نديرو به؟ الشلاضة نيتوايو به الدواجن تاعنا، اللحوم، ينحي الزنخة، باسكو راهي فيه مادة الحمض. للتعقيم نو، ما راهوش رايح يعقم لان ما فيش الكحول. هذا انا مخلياته للشلاضة، مخلياته للتعقيم، للدواجن، للحوم، يعني غير للاكل، الدوزان تاع الاكل. هذه هي للاستهلاك فقط. هذا كانت كيف هاوليك الكحول 0%. فوالا كيما راكم تشوفوا فيه، هذا بذوق الثوم وهذاك بذوق القارص. ما فيش البنات، هذا ما فيش الكحول 0% الكحول، 0% الكحول. هنا لاسيديتي راهي فيه 5%، يعني فيه مادة الحمض 5%. مادة الحمض هنا واش تنفعنا إلا للأكل، يعني تفيدنا في الأكل. لما نديروه في الشلاضة، لما نديروه في الخلطات، لما نديروه في نقيو به، ننظفوا به دواجن، اللحوم، الأسماك، هذا يفيدنا في هذا الشيء. للاستهلاك فقط هذا كونسوميوه، يعني نستهلكوه في الاكل تاعنا وللتنظيف في الاكل، المأكولات ديالنا، باش نعقموا به الدوزان ديالنا، الكتروميناجي ولا الماعن ولا الدوزان، ولا يعني نستعملوه في الخلطات كيما اللي استعملته لكم. نو، ما راهوش رايح يفيدنا. عن تجربه انا البنات، سيدات، اخواني، اخواتي، لا ماشين لافلانج ديالي راهي عندي منذ 16-17 سنه. كنت نستعمل الخل هذا تاع التتبيل والخل الاحمر، استعملته لمده 3 سنين 4. ومن بعد بديت نشارشي ونبحث، ما عنده حتى فايده. حتى اكتشفت هذا الخل، راني منذ سنوات نستعمله وراني ان شاء الله رايحه نفيدكم بحول الله. الوغ هنايا هذا اللي سقسيتوني عليه، هاوليك فيناغ دالكول. لازم اللي تلقاو فيه فيناغ دالكول مكتوبه فيه فيناغ دالكول، خل الكحول
هذاك هو اللي يفيدكم في الدوزان تاع الكتروميناجي ديالكم، تعقموا به، تنظفوا به، كلش ديروا به، الا المأكولات لا ما تدخلوش في الطبخ ديالكم هذا، باسكو راهو فيه الكول. المتفرجين الكرام تستعملوا هادوما للتعقيم وللتنظيف، هادوما وللتوابل توت فاصون كاع في الاكل ديالنا. هذا راه فيه الكول نوم، ما ننصحكمش به. هنا راكم تشوفوا فيه 8% داسيديتي، هذا راه فيه 8% من الحمض على هدايا اللي فيه 5%، يعني راه اللي فيه في الحمض اون بليس فيه الكول. قلت لكم ماشي تاع الطبخ هذا. هنايا كونديسيون، هنايا يعني بشرط دو كونسيرفاسيون، يعني باش نخبيوه. هنايا راهم دايرين ا كونسيرفي دون ان اندروا سيك اي فري فابريك ان فرانس. هنا يعني نستحفظوا به، نخبيوه في مكان يكون جاف وبارد، جاف وفي نفس الوقت بارد. دوكا راهي سخانه، انا نفضل نديرو في الثلاجه، انا مستعملاته ودايرته في الثلاجه. فابريكون فرانس، راهو الصنع تاعو في صنعوا في فرنسا كما راكم تشوفوا، هاي ليك في فرنسا. هنايا فوالا هاي لك فرانس باري. لا مارك تاعو كريستال. راني مقارديه القرعه هكذا البنات لا بوتاي باش ديروا كابتور ديكون تشروه. راهو يدير فيه 1 لتر واحد، 8% داسيديتي 8%. هنا مدايرين هذا لو بري غانيون. العلامه هاي لك تاع ليترونجي، هاي لك 3 يعني فرنسا. فوالا. كاين واحد البنت قالت لي شريته 35,000، فنقول لها شريتيه غالي، يمكن تكون فيه لتر ونص ولا لترين. هذا راه فيه لتر يدير 27,500. شريته من الدويره من واحد السوبيرات راهي تما، نعدتها لكم البنات، واسمها سوبيرات مختار. انا نقضي منها يعني يعجبوني الدوزان ديالو، مام ندور ان بو بارتو وين نلقى العفسه اللي تعجبني نشري ونوريها لكم ونقسمها مع خواتاتي، اكيد تفيدني ماشي غير نشرو باطل. هاوليك هذا هو اللي نستعملوه للافلينج ديالنا، نستعملوه كاين اللي عندهم لافيسيل تاعهم يستعملوها يعملوا لها الخل. انا تاعي سي دي كونساي ما نستعملهاش الخل باسكو مانعين، قال لك ما ديروش الخل. النوع تاعي انا ويخبول ما نستعملهاش الخل. نتوما الا راهم دايرين لكم ديروا لها الخل يعني تعقموها وتنظفوها ديروا لها. انا تاعي لا مي اذا ما راهمش حاطين لكم البنات ودايرين ولا سيدات دايرين اخواني اخواتي دايرين ما تستعملوش الخل، ما تستعملوش يعني عن نصيحه رايحين تفسدوها. كل حاجه وكيفاش هذه هي. باسكو هذا راه فيه الكول، والخل لما نستعملوه تاني بزاف. وكاين دوزان اللي ما كيما لا فيسيل ديالي انا دايرين نصيحه ما تستعمليش فيها الخل. الوغ ما ندير لهاش. كاين عفايس اخرين راح نوريهم لكم اللي عندكم لي لافيسيل ديالكم. آلة غسيل الاواني راح نفيدكم بالبزاف. ترقبوا الفيديوهات الجايه ان شاء الله. انا نموت هاد العفايس وعلى هاد التدابير ونجرب بالبزاف. هاوليك راني قلت لكم عليه، جربوه هذا رائع بالبزاف. ورايحه نعطيكم وصفات لهذا الفينيغ دالكول للملابس ديالكم. رايحين تشوفوا وصفات معايا، ترقبوها ان شاء الله، رهيبه عن جد. رايحين تدعوا لي بحول الله. الوغ واش نقول لكم، هاولي لازم يكون فيه الكول. نمر معاكم للخل الثاني. هنايا هذا الخل لقيتو الكاسبه. كاين الكاسبه هذا تاعنا تاع الجزائر، هاولي كما راكم تشوفوا، مي تاع يعني شلاضه وحده. هذا انا اكتشفته اخيرا غير دغنيامون كي شريت هذا. عاود خرجت تاني لقيت هذا كي شفت فيه هنايا لا ماشين لافلينج، ولقيت هنايا هاي لك شوفوا لافابو، هنايا لماعن باش تعقموهم، والقش الملابس، هنايا لافابو لا بينوار يعني الحمام عامه الاراضي كلش. هنا مي راهم دايرين فيه 0% كحول، ما فيش كحول. معناتها ها هو بهار حامض للتتبيل، معناتها هذا راهو دايرين يعقم، الله اعلم باسكو ما فيش كحول. هذا يستعمل للاكل يعني عن تجربه 100% باسكو ما فيش الكحول. لو فيه الكحول ما تستعملوش للاكل اللحوم للدواجن لا. انا رايحه نجربه ونقول لكم عليه. هذا يدير 14,500، راهو يتباع بارتو كامل في لي سوبيرات. تلقاوه في لي سوبيرات، في الحانوت لا ما تلقاوش باسكو حوست انا ما لقيتش، حتى لقيته في لي سوبيرات. فوالا هنايا راهم دايرينها للخضار يعني باش تعقموهم من الحشرات، من الاسماك باش تنحو الزنخه، ثاني من الدواجن الزنخه تاع الدواجن، اللحوم. هذه هي خواتاتي نسبه الحموضه تاعو راهي 5%،
من الحموضه، 5% داسيديتي. فيه لاسيديتي كيما هذا الفيناغ دالكول مي ناقصه وما فيش الكحول. معناتها اللي فيه الكحول نصيحه وتبعوني ورايحين تستفادوا، رايحين تسقسيو وتشوفوا. اللي فيه الكحول ما تدخلوش في الاكل ديالكم الا للتعقيم والتنظيف. فوالا هنا راه هي لافلينج كيما راكم تشوفوا. هذه هي، نتمنى نكون فدتكم اخواتاتي. وكريستال هاوليك القصبه راهم دايرين فيه. هذا ما راهمش راكم تشوفوا فيه نسبه الحموضه لاسيديتي هايليك 5%. هذا قالت فيه 5% هاوليك، مي راهم دايرينه باش تعقم وتنظف. وين راهي لاسيديتي الحموضه ديالو هايليك 5%، وهذا 5%. هاوليك معناتها هذا كي راهم دايرينه يعقم. هاوليك كي راهم دايرين كيفاش راهم دايرينه للغسيل للماء هذا تاني يكون يعقم، باسكو ما راهمش دايرين برك لا فوتو. مي انا نفضل نقول لكم نصيحه يعني اخواتاتي، هذا تخلوه للتتبيل، يعني للاكل ديالكم تعقموا به غير المأكولات ديالكم وللتتبيل. هاوليك ديروه للدوزان ديالكم باسكو فيه لايكول. فوالا هايلك، وفيه كميه تاع لاسيد فور 8% على هذا اللي 5% تاع التتبيل. وتاع الكول هو الفيناغ دالكول اللي بالخل هو اللي نعقموا به الدوزان ديالنا، الادوات تاع المنزل، الاواني والالات كلش. الوغ واش نقول لكم انا هذا نجربوا ونشوف ونقول لكم لو ريزولطا ان شاء الله. لافلينج ديالي نتمنى نكون فدتكم ان شاء الله. نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم حبيباتي، في امان الله. مع لا فيديو الجايه ترقبوا الوصفات بالفيناغ في لا ماشين لافلينج ديالي، وفي بزاف عفايس تعرفوني نجرب بزاف وراح نتقاسم معكم كامل تدابير. نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم ان شاء الله. نكون فدتكم. الخل هذا راه يتباع قلت لكم في الدويره في واحد السيبيلات راهي تما 27500. ان شاء الله تكون افاده للجميع. وهذا 14500. بقاو على خير في امان الله، الى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.